السلام عليكم ورحمة الله. أولًا شكرًا جريدة رباط نيوز على هذه الاستضافة، وبدوري كنرحب بكم في عرض ستوديو برو. بالنسبة للنبذة التعريفية، عبد الرحيم بيجم مواليد مدينة خليبكة، أستاذ موسيقى، ملحن، موزع موسيقي ومهندس صوت. مهرجان الأغنية العربية كنعتبره واحد التجربة رائدة في مدينة خليبكة. علاش كنقول رائدة؟ بحكم أنها جات بواحد الفكر موسيقي مختلف، ولا حتى فكر الاشتغال كان مختلف على التجارب السابقة اللي دازت في خريبكا. هاد الشي خلى عندها طابع خاص، خلى عندها واحد الاحترافية أكثر في تنفيذ الفعاليات هاد التظاهرة، وكنتمنى أنه يبقى متواصل، كيف ما كنتمنى أنه يولي وجهة يعني وطنية لكل المواهب اللي كاينين في المملكة، باش أنهم يجيو خريبكا يعبّروا على رؤوسهم بأصواتهم. بصراحة الأعمال الرمضانية باش نقدر نعطي زعما كده رأيي فيها ويكون رأي موضوعي، من المفروض أنني يعني نكون تابعت هاد الأعمال وديك الساعات باش نقدر نعطي رأيي فيها بشكل يعني موضوعي. فقط الملاحظة اللي عندي واللي ربما راه يعني تارت ضجة حتى على مستوى شبكات التواصل الاجتماعي، هي مسألة البرمجة في حد ذاتها. ملي كتجمع واحد المجموعة ديال الأعمال اللي هي تمثلات أولا تم تنفيذ إنتاجها في أوقات مختلفة، وكتجمعها ورا بعضياتها في واحد الشهر، وكيقدروا يكونوا مشاركين فيها نفس الفنانين يعني في هاد الأعمال كاملة، هنا ربما الأمر السلبي كيأثّر على الممثل نفسه، حيت حنا عارفين أن نجاح أي دور عند شي ممثل هو فاش تيولي عندنا داك الارتباط العاطفي بديك الشخصية اللي كيمثلها، لدرجة أننا نقدروا ننساو الاسم ديال الفنان وكنوليو كناديو عليه بالاسم ديال ديك الشخصية اللي هي نجحات. هاد المسألة ما كنظنش أنها غادي طرا هاد العام هذا، حيت ولا هاد الإشكال ديال أنك كتشوف نفس الممثل في أدوار مختلفة، فبالتالي ما بقاش داك بحال ولا واحد الحاجز بين أنك تيق باللي راه داك الممثل هو ديك الشخصية، ويكون عندك داك الارتباط العاطفي اللي تولي كتشوف فيه في الواقع ديك الشخصية اللي هو مثلها. دونك كنظن أن خاص الناس اللي كيديروا البرمجة ديال البرامج الرمضانية يردوا البال لهاد النقطة هادي، حيت كنظن أنها تؤثر سلبًا على الأعمال الفنية في حد ذاتها. بالنسبة كيفاش كندوز الوقت في رمضان، تقريبًا بحال كاع المغاربة. فقط أن الفرق اللي تيكون عندي هو أن طبيعة خدمتنا كتخلي أنه يكون أفضل الوقت باش تشد عطلتك السنوية هي الشهر الفضيل. حيت تقريبًا ما كاينش وقيتة في العام اللي ممكن أننا نجلسوا فيها من غير هاد الشهر الفضيل، فبالتالي كنحاول ما أمكن الوقت اللي تيكون فيه الصيام كنحاول نستغلّه في أمور اللي هي ذاتية، اللي ما كنقدرش نديرها مثلًا باقي أوقات السنة بحكم الضغط ديال العمل ولا هذا. على سبيل المثال تطوير الذات من خلال التعلم الذاتي في ربما مجالات أخرى اللي غادي نحتاجها مستقبلًا، لا على المستوى المهني ولا على المستوى الشخصي. يعني تقريبًا هذاك الوقت ديال الصيام كنقلل من اللقاءات مع عباد الله، وكنحاول ما أمكن أنني نعتكف في هذا الاتجاه هذا. بالنسبة لآخر الأعمال الفنية هو تأليف الموسيقى التصويرية للموسم الثاني من سلسلة طال وجلا. هذا أحد نقدروا نقولوا أول رسوم متحركة سعودية، واللي كيتعرض الآن في منصة شاهد دوت نت التابعة لشبكة MBC. وهنا نبغي نفتح واحد القوس أن كنوجه التحية والشكر الجزيل للأستاذة والفنانة هدى المختاري، اللي كانت سبب مهم باش أنه يخدم في هذا البروجي هذا. في الأخير كنجدد الشكر لجريدة الرباط نيوز على هذه الالتفاتة الكريمة والطيبة وعلى هذه الاستضافة. شكرا جزيلا، ونتمنى لكم التوفيق في المسيرة الإعلامية ديالكم.